السلام عليكم، مرحبا بكم، معكم دكتور مكاوي. اليوم ان شاء الله نحكي على النجاح تاع واشنطن وال contexte تاعه، لانه هذا النجاح خارج السياق، كنا نعزلوه على السياق تاعه ما يجيش حلو، ما يجيش في واحد التفاصيل شابه بزاف. هذيك التفاصيل غادي نحكيها لان كل واحد فيكم كطالبه طب ولا كطالبه علم ولا كناس عندها طموح في الجزائر تهمكم بزاف، تهمكم بزاف وفايته عليكم، ولكن دائما نستسلموا ليها ونخلوا الياس ينزرع في مخاخنا ونقعدوا دائما حاطين روحنا des victimes ونحصلوا فشلنا في ناس اخرين. فانا جاي نقول لك باللي تقد تنجح وتقد تسبق واحد سابقك مقلع قدامك ب 1000 كيلومتر. انا هذه اللي نقدر نحكي لكم عليها، les classes الثالثة مورايا تاع ستانفورد. علاش نحكي عليها هي؟ لانها نحس باللي مقلعه قدامي ب 1000 كيلومتر ومع ذلك سبقتها. هذه هي الشابة ال charme. راح تشوفوا تفاصيل غادي نحكيها كاع تفوتوا عليها، تفاصيل كاع صارت لكم، كل واحد وكيفاش يتعامل معها. هذه مثلا تاع ستانفورد ملي تزيد هي تقرا غير ب l'anglais، ما تتعبش روحها تتعلم langue اخرى وتقرا ب langue اخرى، تقرا ب la langue اللي تهدر فيها مع روحها. ال langue تاعك هي اللي تهدر فيها مع روحك واللي تطيح بها كما يقولوا، ال langue اللي تسب بها هي la langue maternelle تاعك. فهاد la langue اللي هي كابره بها وكاع ت récolter بها العلم facilement، مش كيما لغة ماشي لغتك مهما كنت تطير في ديك اللغة. انا عندي هكا هو كتاب هذا تاع l'IRM cardiaque فيه واحد 800 ولا 900 صفحة. هذا انا غير في ال physique تاعه نعاني في l'introduction تاع l'IRM، تقرا ال physique نعاني. كنت ندير des nuits blanches في رمضان 2022 باش نتعلم ال physique تاع l'IRM cardiaque، physique برك. تخيل تقرا physique ب l'anglais، jamais قريت انا physique ب l'anglais. نقدر نقرا ب l'anglais من ال lycée وانا نقرا ب l'anglais، نتفرج ب l'anglais، مازالني نعاني. بصح كون نقراه بالعربية يعني سييت ندير ترجمه العربية direct rapidement. فهو الوقت اللي تقرا فيه هي تلت كتوبة انا نقرا فيه غير كتاب، وهي تستوعب هذيك تلت كتوبة خير من اللي انا نستوعب غير ذاك الكتاب. هذه واحدة على اهمية المشروع الحضاري تاع المبادرة العربية الترجمة العلمية. وقس على ذلك انا وعندي شحال من كتاب راهي قارع في stock ب l'anglais وبال français مانيش قاد نقراهم لاني نضيع وقت بزاف وانا نحوس في ال dictionnaire، نحوس على هذه الكلمة شو معناها. للاسف يعني شيء يغيظ بزاف. وثاني مقلعه قدامي لاني عندها هي غير première année تاعها تاع التخصص، عندها ناس يعلموها عندهم expérience كبيرة في l'IRM cardiaque، في اي حاجة تخيلها، ناس اللي هما يصنعوا العلم تاع l'IRM cardiaque. انا في سبيطاري ما كان حتى واحد يعرف l'IRM cardiaque، بل في بلادي ما كانش service يقد ي former ك في l'IRM cardiaque، ما كانش. تخيلوا شحال بيني وبينها، شحال انا مقلع، ومع ذلك نجحت وربحتها في هذا الاخر. طبعا اللي classe الاول هو بروفيسور من الهند، بروفيسور ثاني هذا مقلع قدامي بالاخر. مع ذلك الحمد لله يعني انك تتنافس مع هادو. وقال لي هذاك جيسون جونسون اللي publia les résultats، قال لي كان بيناتكم صوت يعني من لا شيء كنت قادر ن classer الاول. فالحمد لله على كل حال. فاليوم راني جاي نقول لكم هاد التفاصيل اللي تهم بزاف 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 طلبه منكم وبزاف ناس راها زارع الياس في راسها. خاص تسمع مليح وخليك من هذه تاع هذا خرج من الجزائر يا صاي ينجح. لا، انا هذا النجاح 100% في الجزائر، IRM جزائري بالاخر شاور فقط اللي علموني ماشي جزائريين. هذا ما كان تعلمت اونلاين بدراهمي اللي كنت ندخلهم في الجزائر. صحيح، اول حاجة هي بغيت نعطيكم مقدمه قصيرة على l'IRM، شنو هي la particularité تاع l'IRM cardiaque par rapport الاخرين. l'IRM cardiaque القلب يتحرك، مش كيما الكبده ولا المخ يتحرك، فيسحق des séquences، des options spéciales اللي تزيد تخلص عليهم دراهم. la plupart ان لم اقل كل les IRM اللي كاينين في الجزائر ما فيهمش هاد les options، ال mapping، ال phase contrast، 4D flow. كاين واحد les options في l'IRM cardiaque باش تصور بهم القلب ما كاينينش في السبيطارات تاع الجزائر. هذه واحدة. ثانيا يسحق logiciel spécial. les IRM الاخرين تقد تقراهم parce que قلت لكم ما يتحركوش، بصح القلب يتحرك خاصك logiciel spécial فيه l'ECG، فيه تحسب به les volumes تاع القلب. Logiciel هذا انا كنت نجيبه للسبيطار، كان عندي licence تاع 6 شهور، كنت انا نجيبه، انا مخلص ديك ال formation، عاطيني ديك ال logiciel اللي سوا مليار و50 مليون. مازال عندي facture pro forma، بالك نسي نحطها لكم facture pro forma بالسبيطار تاعي. كنت باغي ندير جمعية وكاع، نخلي هذه الهضرة الفيديو تاع ال projet تاع l'IRM cardiaque. ما راش نحكي على ال projet تاعي تاع l'IRM cardiaque، غنخليه الفيديو اخر. كنت داير هاد ال facture pro forma باش نشريه باسم السبيطار ويقعد هذاك ال logiciel في السبيطار. مليار و50 مليون كنت انا ندبر يعني licence نخدم بها في السبيطار، انا نجيبها للسبيطار نخدم بها في السبيطار. وهذه particularité زوج تاع l'IRM cardiaque، يسحق logiciel، logiciel تاعها غالي وما كانش تقريبا ثاني السبيطار في الجزائر عندها logiciel. ربما تكون كاين des cliniques عندهم des logiciels، oui كاينين، يكونوا كاين واحد خمسة ولا ستة في الجزائر، ولكن ما كانش سبيطار عندها وما كانش terrain formateur. وثاني كاين مشكل اخر هو انه يسحق تعاون بين ال radiologue وال cardiologue، لانه l'IRM cardiaque بعكس الاخرين يسحق دواء وال radiologue ما عندهاش le droit يدير بهذوك الادوية هذو. فمرات تسحق accélérer le rythme، مرات تسحق ت freiner. فتدخل هذيك الادويه. طبعا في الجزائر دير على روحك، زعما مش شوية الحياة شويه، بصح كي توقع مشكلة ولا médico-légal ممكن يعني ال radiologue يخلص. فهذا التعاون بين ال radiologue وال cardiologue ثاني مشكل اخر، انه les radiologues ما يستثمروش وما engagوش في l'IRM cardiaque، لانه يطلبوا منهم يديروا كل شيء في الجسم، فما يديروش l'IRM cardiaque لانه اصلا ماشي rentable بزاف. l'IRM cardiaque même pour les cliniques ماشي rentable من الناحية الماديه، وال cardiologue ما عندهش l'accès l'IRM و scanner وكاع. فهم ال cardiologue اللي يفهم مليح الامراض تاع القلب وكاع ما عندهش l'accès تشوهات القلب، ni radiologue باش يقرا كاع هادو صعيبه. المهم يعني كاين واحد la balance صعيبة شوية بين، وال cardiologue ثاني ما يعرفش les artefacts، ماشي موالف مع les artefacts تاع l'IRM، شحال من حاجه، فلازم يكون تعاون بيناتهم. انا الحمد لله كان عندي صديقي المقرب اللي هو الشريك في هذا النجاح والشريك في المعاناة هذه، دكتور شرقي عبد الله. الحمد لله بفضله يعني كان هذا النجاح. شو قلت لكم في البدايه، الفيديو راح يكون طويل شويه، سامحوا لي، ولكن راح نعطيكم بزاف فوائد. واحدة من الفوائد انك تعرف تخير صحابك، تعرف مع من تتمشى، تعرف مع من تخالط. خالط الناس اللي يزيدوا فيك، ما تخالطش هذوك الناس اللي لاعبينها محلبين ويهضروا على الشيرات ويهضروا على البالو ويهضروا. راكم شايفين ديك la catégorie تاع الناس اللي طايحين la haut de gamme، هما zéro، هما طايحين la haut de gamme، وهو ما يزيد فيك والو، ويقدر يحكي لك على الشكيل ويحكي لك على توافه الامور وكي دير، وهما هذوك اللي يدسوا les polycopes عليك كي تكون étudiant، وهما اللي غدوه وكان يتعلم حاجة ما يعلمهاش للناس، لانه يحسب كان يعلمها للناس راح ينقصوا عليه الرزق تاعه، راح ينقصوا عليه الناس، راح تنقص عليه الرزق تاعه. حرزوا روحكم من هذه ال catégorie. فانا وهذا دكتور شرقي عبد الله ما كان بيناتنا ما نتحاسبوا بيناتنا ما والو، يعني ندافعوا مع بعض، نشرو كتوبه، نشرو des formations مع بعض، des formations يسووا ثلاثة اربعة تاع les salaires تاع des résidents. كنا ندافعوا انا وياه، نشرو عادي normal، ما كناش نستخسروا في العلم. الانسان ثاني مرات يتواضع، يعرف يتواضع ويعرف يتفاهم مع الناس، ما يكونش هكاك داير ديك العقدة تاع انا cardiologue نتكبر على ال généraliste، نتكبر على ال radiologue، نتكبر. لا، كاينه هذه للاسف من اسباب، زعما نقولها لكم بكل صراحه، من اسباب تدهور الطب، ماشي في الجزائر برك. هذه المشكلة اللي نحكي لكم عليها ماشي في الجزائر. انا كنت في هذا ال congrès وسقسيت partout في le monde، في المكسيك، في الهند، في partout في le monde، صحيح. فهذه من اسباب يعني العوائق. فتشوفوا باللي l'IRM cardiaque مسالة معقدة معقدة باش تدخلها في الجزائر. فانا كانت عندي استراتيجية وخطه واضحة باش نحل هذه المشاكل، ولكن للاسف بعض الناس المحتكره هاد الصوالح يديروا لك عراقيل وممكن فهذه المسابقة واش هي؟ هذه المسابقة هي مسابقة في انه نحطوا des cas cliniques، case studies. وهذه ثاني اي انسان باغي يبدا بالبحث العلمي، انت راك عاد صغير، باينة غادي تبدا بحاجة خفيفه، تبدا بال case studies، cas هكاك يكون نادر، يكون المعرفة البشرية عليه قليله. ونعطيكم هذا النصيحة surtout les externes، كي تكون تقرا في cours وتلقى باللي une maladie rare ولا extrêmement rare ولا مانيش عارف العبارات هذوك، هذه maladie كي تطيح فيها خمم ديرها publication، خمم ديرها، يكون عندك هذا ال réflexe و publication لازم ت récolter ال maximum d'informations. وراح نجي ال cas هذا اللي publiيته، راح نحكي لكم التفاصيل تاعه لانه شابين التفاصيل تاعه. ف يعني انا هذه المسابقة ال critère d'évaluation تاعها هي شحال ال cas تاعك، l'article تاعك اللي هو ال case study، شحال يزيد في العلم تاع l'IRM cardiaque. العلم تاع l'IRM cardiaque هو علم بدا صافي يا ربي 40 عام، فالمعرفه البشرية مازال راها عاد en cours de production، مش كيما l'ECG. l'ECG presque باش ت publier حاجة في l'ECG يقلك يعني يا ربي syndrome de Brugada ولا شوية صوالح خفاف، بصح l'ECG زعما المعرفة البشرية presque عندها فايت 100 عام، فنعرفوا عليه مليح مقارنة ب l'IRM cardiaque. فهذا ال cas يعني في الموقع كان 200، كان 19 cas اللي قبل في 2024، منهم ال cas تاعي، ومن بعد كان ستة تاع les finalistes، منهم انا، منهم هذه تاع ستانفورد، منهم هذا ثلاثة هنوده وزوج امريكانيين، وانا من الجزائر، صح. كان كاين واحد من الالمان وكاع، بصح ما كانوش des finalistes. ف يعني نبدا لكم نحكي لكم دروك ربما القصة تاع هذا ال cas تاعي انا مع l'IRM cardiaque. فانا مع l'IRM cardiaque بديت تقريبا في اواخر السنة الثالثة تاعي، مع سبتمبر 2022 ولا قبل شوية ولا افريل 2022، عرفتها كيما هكا بديت في ديك الفتره. فبديت انا وصاحبي شرقي عبد الله، بدينا نقرو نديرو des formations، بدينا ب Medmastery. Medmastery هذا يعني introduction برك l'IRM cardiaque و scanner cardiaque، ماشي ماش تردك تقراهم، لانه كاين ناس مساكين هكا كي يقرا هذيك Medmastery par exemple يدير هكاك يعطوه داك الدبلوم، يا يقول للناس انا ندير l'IRM cardiaque، des scanners. كي تشوف واحد كيما هاك غير حرز ترسل له ولا حرز تتعامل معاه، لانه دايها à la légère، داي هاد العلوم à la légère وبيه دراهم ما بيش يدير. هذه مشكلة اخرى في l'IRM scanner cardiaque، انه الناس يديروا 10 20 ولا يدير formation تاع 2 ايام يقول لك انا ندير l'IRM cardiaque. كاش من هذه؟ هذوك les formations c'est des introductions فقط، يخلوك تفهم les indications، l'examen هذا شنو هما الاخطاء تاعه، تولي تعرف شوية تكريتيكي. واحد يدير لك هكاك rapport تاع IRM cardiaque ولا سكانر، تعرف شوية تكريتيكي، تعرف وين تانديكي l'IRM cardiaque، ماشي تولي انت دير l'IRM cardiaque. خطا ما كاش منها كاع هذه راس ماليه بحته و business بحت. فبدينا نقرو، بدينا scanner l'IRM مخلطه، بدينا نخلطوا شويه، نقرو نديرو des formations. ومن بعد après 4 5 mois هكاك ملي بدينا نقرو، بدينا نديرو l'IRM cardiaque. بدينا نديرو درنا surtout l'IRM cardiaque، scanner cardiaque ما درناش بزاف. بدينا نديرو l'IRM cardiaque في l'hôpital تاعنا تاع وهران، وكثر خير يعني les chefs de service ما كانوش معرقليننا، وكثر خير صاحبي هذا الشرقي عبد الله، قلت لكم اللي ما كانش بيني وبينه عراقيل ولا محاسبه ولا، فهمتوني. فبدينا نديرو، كنا نسهروا في الليل، نروحوا في الليل نتعبوا مسكينه واحد ال manip يقولها فاطمه، كثر خيرها، تعبوها معانا، نوقفوا عليها. ال logiciel كيما قلت لكم كنت انا نجيبه معايا من الدار نقرو به، وبدينا نديرو. وكان ها واحد من les formations اللي كانت فاصلة في ال engagement تاعي، كانت formation تاع مع université هونغ كونغ. وهذا اللي كان قابض هذا ال cours professeur مينغ يان ناغ، كيما هاك نطق اسمه. هذا البروفيسور كان ياسيستينا مسكين، كنت نرسل لها les كنت معاه contact direct، كنت نرسل له les images، وكان يوريني كي ها راكم غالطين، هذا زيمان parce que سيمانس جينيرال الكتريك، كاين واحد الاختلافات، فهو كان يورينا هذوك الاختلافات ب l'expérience تاعه. على بها قلت لكم ماشي انك تروح دير formation هي ça y est تحسب روحك تعرف، لا، لك واحد expert وخادم في centre expert. على بها الواحد اللي يبغي يتعلم هاد الصوالح لازم يهاجر، obligé عليه يهاجر، mais ما كاش ما تعلمهمش هكا غير بال online. فحنا بدينا درنا initiative مليح هذيك l'initiative، وبدينا نديرو، درنا يا ربي واحد 15 cas، ما فتناش 15 cas، فتناش 15 cas، 10 ولا 15. ومن بعد جا DEMS، l'examen تاع ال spécialité، انا حبست، انا وياه حبسنا ça y est، ما لان كنا غادي نكملوا. وفي ال DEMS صرات لي انا واحد النشعه، نشعه تاع بصح، انه واحد كنت هكا كنشوف فيه كقدوه ومن بعد كي عرفته على حقيقته، انه يكلاسينا على حساب مين راك جاي، وهذه شغل قد تقولوا تحطمك نفسيا، يعني حقره، حقره غير مبرره، لانه هذاك ال classement من بعد راح يقرر في ال service civil تاعك. ال service civil هذا في حسابات انك السبيطار تخدم فيه، تخدم نيشان cardio ولا قرايتك كاع تاع 11 عام تنضرب في ال zéro. تروح انا السبيطار اللي بروبوزاو عليا لاني ما كنتش مكلاسي مليح فيه l'ECG برك، قريب للدار، قريب الوالديه، ونخلص ال double تاع الخلصة تاعي تاع وهران. بصح قرايتي اللي قريتها في 11 عام، bac plus 11، تقريب ما ندير بها والو. وعامين ماشي عام، كدير عام ممكن تصبر، بصح عامين قرايتك تنساها، ال niveau تاعك يطيح، غدوه تحل cabinet ولا مش عارف واش، تولي تغش الناس، تولي لانك ça y est قرايتك نسيتها، تولي تتكور. فانا ما بغيتش ندي ديك الخطوة و ça y est، لاني كنت ديت ديك الخطوة ودخلت لل service civil ça y est. المهم كان امر مهم بزاف، مهم بزاف، راهي باين نقولها لكم. صرا مور DEMS واحد السيمانه، يا ربي سيمانه مور DEMS، اللي هو ال cas هذا اللي بوبليته في ال SCMR، عيطت لي واحد ال résidente كانت شاده هاد المريضه. راني عاد عاقل على ديك l'appel، لاني كنت ما كنتش كاع ça y est الخدمة ما كنتش نخمم فيها، كاره جدها. وكان زعما كنت رايح في واحد la piste تاع ça y est نحبس جد ال médecine ونخدم باطل ال médecine ونروح les villages وكاع نخدم باطل في سبيل الله. والخدمة اللي ناكل منها الخبز هي ال matériel médical، l'importation تاع ال matériel médical. وكان عندي projet تاع l'industrie تاع ال matériel médical في الجزائر، اني نصنع ال matériel médical في الجزائر. ف كنت يعني sérieusement نخمم في الخطوه. هاد l'appel كانت فاصلة في الاخر تاعي. عيطت لي، قعدت نشوف، كنت داخل نشري، يعني عاقل في قنبيطه في وهران، داخل نشري تاع ال matériel تاع الغوص، كنت باغي نروح في جونفي نروح ندير l'apnée. عيطت لي، رد ما نردش، رد ما نتردد، كيما كاني عاقل على رديت، معليش نحشم منها هذيك. فمنا قلت لك كاين cas تاع kyste hydatique multiple. كنا دايرين kyste hydatique unique من قبل، شايفه دايرين له IRM، kyste hydatique multiple. وهذه انا عمري ما سمعت بها. وكما قلت لكم في الفيديو اللي فات، في فيديو فات على لماذا القلب لا يصاب بالسرطان، قلت لكم باللي les masses cardiaques قلال في العلم. فهنا انا جاني ال réflexe باللي هذا ال cas تاع publication. وانا عمري ما publiيت cas، لاني عندي واحد ال philosophie قلتها لكم ثاني في فيديو فات تاع صناع المحتوى في الجزائر معاوديه، ما عندهمش la production، ما ينتجوش افكار. الكتاب ثاني معاوديه، ما ينتجوش. فنفس الشيء هادو تاع ال publication scientifique، ال milieu académique، تلقاهم مساكين تاني كيما هاك، ي publier باش ي publier، باش يدير سماه، باش يطلع ال score تاعه، ماشي ي publier باش يضيف شيء للعلم. فانا كنت ça y est، هذه قلت هذه تاع publication، يعني غادي على بالي بلي غادي اضيف بها شيء للعلم. فرحت عيطت لصاحبي شرقي تمتم، ça y est ولات لي بدلت. شو كنت رايح في طريق بسبب appel هكاك تاع والو. وهذه زعما انا كان ما كنتش ن discuter مع الناس وكاع، هذه ثاني قلت لكم عليها، انك دائما discuter مع les spécialistes الاخرين. كي ما discutيش مع هذا، ما تكبرش على ال chirurgien، ما تكبرش على ال généraliste، يجي نهار وين كي يجي كاش باب كيما هاك يعيط لك انت، ما يعيطش لواحد اخر، انه يعرف بلي انت راح تزيد فيه وراح discuter معاه وراح دير له. فانا اول مرة كان واحد يعيط لي باش ندير IRM cardiaque، jamais واحد قصدني قال لي دير لنا IRM cardiaque. ذاك النهار عيطت لي هذيك، كثر خيرها، قلت لي خصنا IRM cardiaque. فانا عاودت شغل redémarrيت، عاود ديك الطريق اللي كنت رايح فيها freinيت، قلت يلاه نسي ما، لان ديك ال période شابه مور DEMS شابه، ما عندكش engagement، تقد تركز في les lacunes تاعك، تقد تركز في الشيء اللي ما تعلمتش في ال résidanat تركز عليه في ديك ال période، تكون حر شويه. فانا عيطت لصاحبي الشرقي، قلت له كاين cas منا ملي كنا عاد داخلين من DEMS، يا ربي 4 ايام ولا 5 من DEMS. فوجدنا، درنا l'IRM cardiaque، درنا ثاني من بعد سكانير هاد المريضه، وقعدنا في l'interprétation تاعها. قعدت انا في الدار 3 سوايع ولا 4 معاه، ومن بعد مع les radiologues ثاني قعدنا واحد 5 سوايع معاه حتى ال9 تاع الليل مش شحال. ومن بعد كان عندي l'échographe de poche، تعقلوا عليه، ما كانوش عندي les images تاع l'échographie تاعها. فرحت ثاني عاقل في الليل ثاني لل service تاعها اللي كانت فيه تاع chirurgie cardiaque، ودرت لها échographie بال sonde de poche تاعي، هذيك شاريها انا ب 50 مليون. نحكي لكم هنا واحد الثاني من التفاصيل الشابه. انا ملي كنت quatrième année كنت نضيع وقتي باش نتعلم l'IRM و scanner cardiaque، ونتاجي اللي كانوا كيفي قراني كانوا يروحوا remplaçants. فانا ما كنتش نضيع وقتي في ال remplacement، كنت نخمم نزيد نتفورما. فاياك ثم اياك تضيع وقتك في ال résidanat، في وقت الطالب، الوقت اللي تكون تطلب فيه ما تضيعهش في هاد الصوالح. اياك تضيعه في هاد الصوالح تاع ال remplacement. même انا ما كنتش، ماشي ما كنتش remplacer على جال l'IRM cardiaque ولا سكانر، ما كنتش remplacer على جال اني résident. فانا résident، مريض يجي ملمد ديك 200 mille، 300 mille ولا 500 mille مش شحال، ومن بعد يلقاني انا résident، ممكن ما يكونش راضي، يحشم باش ما يقوليش. فانا كنت نبعد على هاد الشبهة كاع، ça y est. فننصحكم في سبيل الله ما ت remplaceوش نتوما des résidents، attention، ت remplaceو نتوما résidents، نصيحة في سبيل الله، لان راك تعرض روحك للحرام normal. فذاك الوقت اللي بدلته في الاخر، والناس اللي سبحان الله اللي كانوا زعما ما سبقونيش في الدراهم ثانيه، زعما ما سبقونيش، داروا هما ديار انا ما درتش، ولا داروا الوطن انا ما درتش. وهذا الشوالح اللي نقولهم ما يفهمهمش واحد كابر في النعمه، كابر بوه موجد له cabinet كي يكمل قرايه، ما يخممش في الصوالح اللي نهضر لكم فيهم، ما يقدش يفهمنا. واحد بوه ومهم encadré له ال carrière تاعه ما يفهمنيش راني نقول انا هذه المعاناة اللي نحكي فيها ومنا ومني، ما يقدش يفهمني. فكما قلت لكم، هاي صاحبي درنا، رحت في الليل درت لها l'échographie ب sonde de poche شاريها انا ب 50 مليون من دراهمي اليوم، شاه باش نروح نتعلم بها، نروح les services في الليل، service تاع chirurgie vasculaire، نولي نروح ندير ال vasculaire. كنت باغي نتعلم شوية abdominal باش نولي نروح لل villageات من بعد وكاع، باش نولي ندير les dépistages. كيما قلت لكم، انا يهمني الحصيلة تاع الارواح اللي نسلكها في ال carrière تاعي، هذه اللي تهمني بزاف، اني ن récolter ال maximum نقابل بهم ربي. تحسش كاع هكاك الروح اللي دخل بها واحد الجنه، الارواح هذيك اللي المعاناة هذيك اللي تنقصها على الناس، les étudiants تاع médecine اللي تزرع لهم الامل وتبدل له ال carrière تاعها، كيما هاد l'appel انا بدلت لي ال carrière، المسار المهني تاعي. تاني راكم تشوفوا appel، شوفوا وين وصلت، انه cas ديرة. ترده توصل به حتى لواشنطن ويحلك بيبان. هذا النجاح هو فيزا لبيبان اخرى، لانه الناس داروا كي تشوف باللي classé deuxième في هذا غير تكون finaliste، ماشي même pas deuxième، تكون finaliste في هذه المسابقة مع هذه الجمعية المرموقه، تحلك بيبان تاع علم، تحلك بيبان تاع عمل ثاني، قد تخدم في سبيطارات كبار في العالم. فهذه بزاف ناس ما وكان انا خممت نرضى بال service civil ديك 12 مليون تاعهم، نخدم هكا ومريح، كنت راني دروك عايش في الروتين وما وصلتش لهذا الموصل. راكم تشوفوا les petits détails كي دايرين. المهم لا علينا، من بعد دركا نحكي لكم على l'article ونكملوا بالك الفيديو. سمحوا لي طولت، باين نعطيكم. راكم تشوفوا بلي كاين بزاف فوائد، بزاف صوالح تفوت عليهم انت اللي راك تسمع فيها. المهم كملنا من بعد ال CAT publié، وثاني في ال bloc طلعت انا وصاحبي. انا l'opération قعدت تقريبا 12 ساعة نظن، الله اعلم. فطلعت انا وصاحبي شرقي عبد الله، كان اول مرة يدخل ال bloc تاع chirurgie cardiaque. دخلنا، انا كنت داخل من قبل. وعلاش ندخل انا ال chirurgie؟ نبغي نشوف المريض cliniquement، نبغي نشوف le sujet تاعه كيما شفتوه في l'article وفي ال cas clinique في ال présentation تاعي. نبغي نشوف كل شيء ونربطهم مع بعض، حتى ال chirurgie، لان الشيء اللي شفته في l'IRM cardiaque خاصني نشوفه في ال bloc، خاصني نشوفه في الحقيقه. فقلت لصاحبي، قلت له ارواح، قلت له ارواح، هبلته، قلت له خاصك تطلع لل bloc. فطلعنا لل bloc وجايب معايا كاميرا و gimbal وكل شيء. يعني قد ذاك النهار نسيت ال câble، ال câble ضيع لي كاع التصوير. ال câble هذاك هو اللي orienté، هو وحده بالبوطونات تقعد orienter ال gimbal هذيك، فضيع لي كاع ذاك النهار. قعدت نصور 3 سوايع ولا وانا واقف تماك ونصور وذاك ال cas، وداير من نهار اللي عيطت ديك résidente لكم صاي، داير في راسي بهذا ال cas اللي لقيت publier، اللي قم publier. ومن بعد جا شهر ماي، في شهر ماي كنت وجدت هذاك l'article وانا في شهر جوان. في شهر ماي كان صاي كان صرالي ذاك المشكل تاع وزارة الصحة اللي صرا اللي داره لي ذاك تاع وزارة الصحه، اللي الحمد لله طردوه المسؤولين، طردوه من العمل تاعي باش تكونوا على علم، اللي دل الاف الاطباء. فهذا في ديك ال période قلت لكم كنت داير l'article، بصح ça y est عاود démotivit، هذيك ال motivation اللي راحت لي مور 2 يامات عاودت جاتني، لانه ما تعيا تدمر تدمر تدمر، بصح تدخل في بزاف حيطان، وخاصة كي تكون حاجة فوق الجهد تاعك وحاجة متعلقة بالإدارة ومتعلقة بناس اللي يعتمد عليهم ال projet تاعك. على بالك باللي تتعب وتضحي ومن بعد في التالي واحد إنسان واحد يخسر لك ال projet، هذه هي المشكلة. ولكن مع ذلك قلت لكم راك تشوفوا باللي مازال ما استسلمش، راني عاد نخدم نروح jusqu'au bout مع l'idée ومع la solution اللي راني جايبها. ف حطيت l'article كان واجد في ماي، بصح ما حطيتهش لانه كان خصني نساويه شوية حتى الاوت 2023 عاد باش حطيته، رسلته اول مرة لل comité هذه تاع l'IRM cardiaque. تخيلوا من اوت 2023 ما قبلوه ليش حتى الماي 2024. كل مرة يقولوا لي دير هادي، دير هادي، دير هادي. وسبحان الله ذاك التاخير كان في خير، كان في خير، لاني انا في ديك كان قبلوني في ديك الفتره، انا في ماي في جونفي 2024 ما كانش عندي دراهم باش نروح الماريكان، ما نقدرش نروح الماريكان، فما كنتش غادي نروح. ربي سبحان الله يعني اخرني حتى ماي جونفي 2025 وين يعني وليت نخلص الحمد لله بالاورو، تقدت voyager لامريكا، لانه ينقام لك minimum 50 40 50، bon تقد نقولوا 40 مليون بالك voyage فقط، زعما تروح لل congrès وتولي، لانه انا ما كاينش اللي خلص عليا هذا ال congrès، خلصته من جيبي. فهذه هي يعني راكم تشوفوا باللي قبلوه لي في ماي 2024، والحمد لله يعني بزاف ناس منكم يعني عاونوني في ال partage تاع داك الاخر، لانهم هما يهمهم يوصلوا l'IRM cardiaque partout في le monde. والحمد لله الموقع تاعهم فادني بزاف، وجمعية عندها تحس عندها impact في العالم، عندها وقع، يديروا صوالح يفيدوا الناس، يفيدوا الطباء. كاينين des prix des sociétés في الجزائر، نعرف société، نعطيكم اسم société تاع la rythmologie تاع الجزائر، بدات يا ربي عندها 3 سنين ولا. والله لا كنت نروح، société ماشي معروفه، ما يروحوا لهاش بزاف ناس، بصح والله لا نروح نستفاد بزاف. تحس باللي كاينه فايده، تحس باللي تفيدك في الخدمة تاعك تاع الجزائر. والله غير نتحي لهم، تحي بروفيسور ايت مسعودان ثاني تحي له، يعني تستفاد، ما يديروا الحس ما بصح تستفاد منهم. وراني جاي هنا نقول لكم باللي الرزق على ربي. خمم شحال تفيد ناس، خمم شحال تعاون طباء، لانك هذوك الطباء اللي راح تعاونهم غادي الشيء اللي تعاونه الطبيب اللي غادي تعاونه غادي يسلك الاف الارواح، غادي انت تدي معاه الاجر عند ربي. هذه هي la vision du monde تاعك. اذا انت ال vision تاعك du monde matérialiste. ما راحش تقد تفهمني انا واش راني نقول، ما راحش تقد تفهمني، راه بالك راني نشكل ولا راني نخرط ولا مش عارف واش. وراح تولي تدخل لي في حياتي الشخصيه، وانت راك في فرنسا وراك تدمر في ولاد الناس. العقل المنحط، اقسم بالله غير عقل منحط يدخل لك في نيتك وما راكش عارف كاع انت على راك مهاجر وش راك باغي دير. عقل منحط اقسم بالله. راكم تشوفوا فيديو، سمحوا لي درتها هكاك عفويا، بغيتكم تعرفوا يعني ربما تفاصيل هذا النجاح وكيفاش جا وش هي العوائق. هضره كبيره. درت هذا الفيديو للناس اللي الحمد لله فرحت بيا، والناس اللي باش يعني نحاول نفيدكم شوية بالتجربة هذه. هذه كانت تجربه، انا مانيش عالم، انا كنت نشت الناس ثاني تتجاوز شوية الحد في المدح. مانيش عالم، انا انسان عادي، طبيب عادي. ربما يميزني اني نبحث عن حلول، ما نبغيش نقعد نشكي، نبغي نبحث عن حلول، ما نبغيش نعمر راسي بالتفاهات. بلا درت لكم ثلاثة تاع les vidéos ولا اربعة ننتقد اشخاص معينين. ما ننتقدش انا، ما ننتقدش اجهزة الدوله، ما ننتقدش مؤسسات الدوله، لان انا كما ذكر فيا هذاك المسؤول تاع وزارة الصحه، كان مسؤولة اخرى وزارة الصحة دارتني فوق راسها. مرة كان عندي مشكل تاع matériel médical، اقسم بالله لا دارتني فوق راسها. فانا ما نروحش نقبض وزارة الصحة نعممها كاع باللي هما كاع ما يسوش. كاينين رجال في وزارة الصحه، كاين رجال في كاع الوزارات، رجال ونساء. هذه مراة يعني وقفت معايا وقفه كما حنا نقولوا تاع رجال، هي مراة نيشان. ما هذه كثر خيرها، نسيت اسمها، مدام علي كذا، كانت قابضه l'équipement في وزارة الصحه. اقسم بالله لا تحس روحك عزيز. وكاين بزاف ناس كيما هاي في كل الوزارات، في كل القطاعات، في كاع القطاعات. حتى حنا الطبة فينا الملاح وفينا الشينين، في كل القطاعات كاين هاد الصوالح. خلونا نحبسوا شويه، خاصنا نغلبوا الناس الملاح على الناس الشينين. الناس الملاح دركا راهم مستسلمين للياس ومخلين الناس الشينين يفسدوا وياكلوا ويديروا. فانا الشيء هذا هو الامل تاعي، هذه هي العقيدة تاعي، انه الناس الملاح خاص يكثروا. فانا نحاول نسيبلي ال génération اللي راها طالعه، اللي راهم يسمعوا لي، راهم يتصنتوا لي وراهم يدوا الفائدة مني، نحاول نعمر لهم ريسانهم بهذه الافكار الايجابيه، عقلية ايجاد الحلول، عقلية تروح jusqu'au bout مع الحل تاعك. هذه ثاني تميزني انا نروح jusqu'au bout مع الحل تاعي. مانيش عالم، مانيش حاجة spéciale، قادر بزاف فيكم يولوا خير مني انا. كاين بزاف صوالح انا في ال cardio مازال ما عنديش expérience فيهم. نقول يجيني مريض نقول له لا، روح عند الطبيب الاخر، هو يعطيك avis خير مني انا. صوالح في ال cardio نقول للناس عادي انا ما نعرفهمش، روح عند واحد اخر. ما عنديش ديك التكبر اللي كاين في ال génération اللي قدامنا، تاع انه عمره ما يطيح من العود ويقول لك انا ما نعرفش. خاص تقرعوا العقليه، خاص نعرفوا التواضع، نعرفوا وين نهضروا وين ما نهضروش وين. المهم هضره كبيره، ان شاء الله نكون نفعتكم، وراح نخصص فيديو لل projet تاع l'IRM cardiaque، راح تشوفوا بلي كيفاش تقدر دير حل كاع ديك المشاكل اللي حكيت لكم عليها في البداية تاع هذا الفيديو. كاين حلول تقدر ديرها في الجزائر وتنجح في الجزائر عادي. راح تشوفوا بلي النجاح هذا كان 100% جزائري. ما تخلوش الياس يدخلكم. وهذه هي، سمحوا لي طولت عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.